فات ارنب على بار. اجل كله حيوانات، كله الحيوانات كلها موجودة فيه. ففات معربد يعني، ونط على الكرسي على البار وطلع البارمان خنزير، قال له ويسكي ولك حيوان. فطلع النمر قال له شو يا ارنب الكر صاير عم تشرب ويسكي؟ قال له كل هاي المخطط المموه اللي لابسه ما بيفزعنا، لك حيوان بسلخك انا وبعمله جزمه الي لجلدك، ولا ما عجبك اطلع لبرا لك. قال له النمر علي؟ قال له ايه ايه عليك ايه يعني شو اطلعوا لا. فالحيوانات صاروا يضحكوا انه هلا بده ياكل النمر. طلع النمر، طلع وراه الارنب، خبط وغبره وعياط وصريخ النمر وصل لعند السماء. بعدين همد، فات الارنب معصب، ويسكي ولك لسه ما صبيته للويسكي يلعن ابوك. فطلع الفيل قال له والله يا ارنب كبران، قال له خراسه لك هذا الخرطوم تبعك هذا بتشيله بحط لك اياه بمؤخرتك، طلع على ابوك على ابو العملك فيل ولك. فيلم رعب. طلع غبرة وخبط الفيل، صراخه وصلت للسماء. وبعدين همدت الحكاية، فات الارنب معصب اكثر. طلع بالحيوانات كلها همدت ولا حدا حركة. بعد شوي مد راسه الديناصور، طلع بالارنب قال له شو ابن خالتي اسا في حدا عم يزعجك شيء ثاني؟ احكي لك هلا مثلا نكتة. في واحد بيروح على المطعم كل يوم، مطعم معود على جرسون فيه، فقال له شو طابخين اليوم؟ فاجى الجرسون بده يقول له اليوم نحن عاملين الحقيقة محاشي. لحظة شوي حبيبي، اعطيني هالفوطه على ايدك. الجرسون حاطط فوطه على ايده، اخذ لها الفوطه هيك شمها، قال له ايه عاملين كوسة محشي وعاملين جنبه متبل وتبوله، نزل لي منهم كلهم بحبهم. العمى هذا انخيل انه العمى من ريحه الفوطه عرف كل شيء، راح جاب له فعلا هذا الموجود بالمطعم جاب له اياه. ثاني يوم اجى قعد، مرحبا حبيبي شو طابخين اليوم؟ ولا قال لك لا تقول لي هات هالفوطه، لك اخذها هيك شمها قال له شو هالحكي؟ شيخ المحشي العمى شو بحبه، ونزل لي جنبه هالشوربه هي اللي عاملينها شوربة البصل. راح جاب له فعلا شيخ المحشي وشوربه البصل. ثالث يوم نفس الشيء، شم يقول له الوجبة نفسها، هذا جن. راح الجرسون على بيته، فات على هالبيت قال له فريال فريال فريال، اجت مرته ركض، قال لها بتحطي هالفوطه بتغسليها بتغسليها بتحرقي نفسها غسل، وبس تطلعيها بتنشفيها وبتبخي عليها بارفان وبتحطيها بكيس بلاستيك مسكر وبتعطيني اياها. اخذها مغلفه، نطره. ثاني يوم اجى، اول ما شافه اجى فردها هيك لهالفوطه على ايده واجى لعنده، هذاك قال له مرحبا حبيبي شو طابخين اليوم؟ قال له انت خد قلي. مسك هالفوطه عمل هيك شمها، قال له كاين عند فريال يا ملعون.